الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما. رئيس الحفل المبجل والأساتذة الكرام وزملائي الأعزة، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة الميمونة عن أحاسيسي ومشاعري حول المدارس الإسلامية وأهميتها. يا إخواني، إن المدارس الإسلامية لها أهمية باهرة مسلمة، ولها دور فعال في بناء المجتمع الإسلامي المثالي، ولها فعال حميدة في ترويج العلوم الإسلامية والتعاليم الشرعية النقية البيضاء، ولها مآثر خالدة مخلدة في معالجة القضايا العبيسة والفتن المعادية للإسلام والمسلمين، ولها جهود مكدسة في إزالة الأوهام والخرافات، ولها أثر بالغ أكبر في إقلاع العقائد الشركية الزائفة الزائغة، ولها نفوذ عميق في كشف الستار عن الأباطيل والتقاليد، ولها عنان خاص في كفاح التحديات الجديدة المستمرة حول الإسلام وتعاليمه الساذجة البسيطة. يا إخواني وزملائي، إن المدارس الإسلامية ما هي؟ وما هو غرضها؟ وما هو هدفها؟ وما هو تعاليمها؟ ولما الحاجة إليها؟ يا إخواني، أجوبتها ظاهرة باهرة كالشمس في رابعة النهار، وفضلها على الكليات المعاصرة كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. إن المدارس الإسلامية حصول دينية. إن المدارس الإسلامية حصول دينية يتحسن بها الشريعة الإسلامية الغراء. إنها قناديل رهبان في دياجير الظلامة والضلالة، فيستضيء بها القوافل التائهة. إنها مراكز رشد وهداية. إنها مخازن الكهرباء للإنسانية التي تخبط خبط عشباء. إنها عساكر الصلاح والتقى. يا إخواني وزملائي الكرام،
هذه هي المدارس الإسلامية التي تصوب الأذهان والأفكار السليمة، التي تروج الإنسانية والمودة والأخوة والرحمة. هذه هي المدارس الإسلامية التي يتدرب فيها الشبان المسلمون الخلص الأمناء الذين يتولون الزعامة الخلقية والسيادة البشرية. هذه هي المدارس الإسلامية التي تنهل منها مناهل العرفان والوجدان. هذه هي المدارس الإسلامية التي تنبع بها ينابيع النور والهدى. هذه هي المدارس الإسلامية التي تتغذى بها القلوب والنفوس. هذه هي المدارس الإسلامية التي تتلألأ فيها روائع الإيمان واليقين. يا إخواني وزملائي الأعزة، بعد هذه الحقيقة الناصعة البيضاء، كيف تكون هذه المراكز أوتار الإرهاب؟ وكيف تكون منابع البغي والفساد؟ وكيف تكون معاهد القتال والخراب؟ ولكن يا أسفا على العقول الفاسدة الشريرة الخبيثة التي تتهم بها هذه المراكز بتهم باطلة وافتراءات كاذبة. فيا أسفا على النفوس الطاغية التي تشوه صورتها وعزتها وشوكتها في حين وآن. إن تهدمت فالقوم كله قاطبة يتهدم، وما كان قيس هلكه هلك واحد، وما كان قيس هلكه هلك واحد، ولكنه بنيان قوم تهدم. وفي الأخير ندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظها عن شرور الحاسدين وفتنهم، ويطيل بقاءها، ويديم ظلها.